إذا كنت في نعمة فرعها فإن المعاصي تزيل النعم. إذا كنت في نعمة فرعها فإن المعاصي تزيل النعم. وحام عليها بشكر الإله فإن الإله سريع النقم. وحام عليها بشكر الإله فإن الإله سريع النقم. فإن تعطي نفسك آمالها فعند مناها يحل الندم. فإن تعطي نفسك آمالها فعند مناها يحل الندم. فأين القرون ومن حولهم فأين القرون ومن حولهم تفانوا جميعا ورب الحكم. تفانوا جميعا ورب الحكم. إذا كنت في نعمة فرعها فإن المعاصي تزيل النعم. إذا كنت في نعمة فرعها فإن المعاصي تزيل النعم. وحام عليها بشكر الإله فإن الإله سريع النقم. وحام عليها بشكر الإله فإن الإله سريع النقم. إذا تم أمر بدا نقصه ترقب زوالا إذا قيل تم. إذا تم أمر بدا نقصه ترقب زوالا إذا قيل تم. محامد دنياك مذمومة محامد دنياك مذمومة فلا تكسب الحمد إلا بذنب. فلا تكسب الحمد إلا بذنب. إذا كنت في نعمة فرعها فإن المعاصي تزيل النعم. إذا كنت في نعمة فرعها فإن المعاصي تزيل النعم. وحام عليها بشكر الإله فإن الإله سريع النقم. وحام عليها بشكر الإله فإن الإله سريع النقم. وإياك والظلم مهما استطعت فظلم العباد شديد الوخم. وإياك والظلم مهما استطعت فظلم العباد شديد الوخم. وسافر بقلبك بين الورى وسافر بقلبك بين الورى لتبصر آثار من قد ظلم. لتبصر آثار من قد ظلم. إذا كنت